بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب، يا قائم يا دائم يا مسبب الأسباب، يا باذخ يا فتاح يا مسبب الأسباب، يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سلام يا مؤمن يا مسبب الأسباب، يا باعث يا وارث يا مسبب الأسباب، يا طالب يا غالب يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا مسبب الأسباب، يا مهلك يا منتقم يا مسبب الأسباب، يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك.
يا مفتح الأبواب، يا قائم يا دائم يا مسبب الأسباب، يا باذخ يا فتاح يا مسبب الأسباب، يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سلام يا مؤمن يا مسبب الأسباب، يا باعث يا وارث يا مسبب الأسباب، يا طالب يا غالب يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا مسبب الأسباب، يا مهلك يا منتقم يا مسبب الأسباب، يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
يا مفتح الأبواب، يا قائم يا دائم يا مسبب الأسباب، يا باذخ يا فتاح يا مسبب الأسباب، يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سلام يا مؤمن يا مسبب الأسباب، يا باعث يا وارث يا مسبب الأسباب، يا طالب يا غالب يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب، يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مصور يا مفيد يا مسبب الأسباب، يا مهلك يا منتقم يا مسبب الأسباب، يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد بالسماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.